انت عارفه القصيدة بتقول شنو؟ منتظرين. لما شفتك خفت منك. ليه؟ لأنك مدهشة. بعد ما تأملت رسمك والخوام الشايله جسمك، فجأة شوقي عليك مشى. بين يوم وليلة عرفت اسمك وشلت عنوان في الحشا. فاكرة يوم ناديت عليك ويوم حديت البسمة ليكي وعيني بتغازل عينيكي وعقلي سارح في مشيكي. كنت داير اغني بيكي وبالجمال الشايفه فيكي، بس انت عنيدة خلاص. انا منتظر قنبلة داير يتفجر شنو؟ انا كان في ذمتك ما كنت توريني من البداية، بس انا نجي ب زول يجي بحماس معقول. ما ممكن زول يجي بحماس فل ويجي يلقى فارغات زي ده. يا اخي قلنا زي حاجات ما اعرف لك، ناس ورود، دباديب، دفتر هديه، ما اعرف لك تلفون. ها؟ يا عشان فترنا منه. انا انت حافظين كالناس، انا بديك شير والله، انا كبرك شير تستغرب والله. لكن شنو؟ معلش انا اسف خلاص. ما اسف ذاته كتير لنا يا اخي، ما ممكن زول يخسر يجي من هناك يلبس يجي يكلم تاني شنو يلقى موضوع تافه ساكت، ما ممكن والله. انت اسمع، عندك موضوع عندك هنا كب لنا عشان زول يستوعب يعرف الهاسي شنو، لكن ما ممكن زول يجي اشعار ويقول كمان ده ما سوا والله يا اخوي. والله ودهكنا ده ما قل الادب، انا هنا جادين.